مساء الفل على اروق واجمل ناس في الكوكب. لو اول مره تشوفني يلا اشتركوا معانا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل ضرب النار اللي جاي. بيبدأ فيلمنا بمنطقة سكنية شكلها أنظف من مدينتي، وبنشوف في بيت من البيوت عيلة جميلة لذيذة رشيقة وواضح إنها عايشة حياة مثالية. الأب اسمه دون ومراته حتة المارونج لاسيه دي اللي اسمها منى. في البيت بنشوف منى شخصية متسلطة بتحب كلامها يتنفس، حاجة كده سيطرة، وبالتالي حياتهم بتبقى متبرمجة على حسب مزاج المدام، وأي لخبطة في النظام ده بتضايقها. وطبعا الأسلوب ده ما كانش مريح لأي شخص، وخاصة إن أسلوب منى كان مؤثر على عيالهم هم كمان، لأنها دايما عايزاهم ينجحوا ويكسبوا في اي حاجه باي طريقه حتى لو كان في اللعب والترفيه. وطبعا اي غلط منهم معناه انها هتعاقبهم بدون تردد. اما جوزها دون فكان جايب اخره خلاص، وخصوصا كمان ان علاقتهم ببعض اثناء حتى عمل الزبادي خلاط بتكون بحساب، لانها منظمه كل حاجه حسب مواعيد، وما ينفعش اي حد يخترق النظام ويتصرف بدون تخطيط. دون ده بقى كان بيشتغل مدير في محلات اساس مشهوره، والدنيا معاه مزهزهه ومستوره والحمد لله. المحل ده اتفتح اصلا بسبب تمويل من عيله منى، وده معناه ان منى تعتبر هي صاحبة المحل في الاساس. وفي يوم من الايام بيكون مطلوب من المحل انه يعين ناس جديدة، وبيعمل دون انترفيوهات شغل لكذا حد، وبتكون من ضمن اللي جايين يقدموا حتة بسكوتايه كده اسمها داستي. وكان واضح من اول لحظة ان دون ما نزلش عينه من على داستي، ومش هو لوحده، لا ده كمان زميله ليز اتشد ليها، عشان كده نصح دون انه يقبلها في الوظيفة من غير ما يفكر كتير. وبيقول له يا ابو الصحاب احنا محتاجين حاجة كويسة كده نبص عليها في الشغل على امل تنسينا الغم اللي بنشوفه في بيوتنا. وفي الوقت ده بنشوف شخص غامض وهو بيقتل واحد، وبعدها بيلاحظ اعلان محل الاساس اللي شغال فيه دون، وبنفهم ان الراجل الغامض ده بيراقب دون ومراته وكل شغلهم في السوق. دون كان لسه مكمل زي ما هو في نظام حياته الممل في البيت، اما في الشغل وهو في طريقه عادي بيراقبوا الراجل الغامض اياه اللي مش سايبه في حاله. دون كان لسه مراته قلبان بارع في موضوع العلاقه ده، فبيقرر في لحظه انه يخلص من الكآبه اللي جواه ويدلع نفسه شويه مع داستي، ويقوموا يعملوا واحد شاي وزي ما تيجي. واحده واحده العلاقه بينهم فعلا بتبدا تتطور، وده بيخلي علاقه دون بمنى بايظه على الاخر. في الاول الدنيا كانت ماشيه زي العسل مع دون، كان ممشي دنيته مع داستي من ورا منى وكله تحت السيطره، لحد ما بيجي يوم وبيكون دون عامل فيه حفله بتبلغوا داستي فيها انها حامل في طفل منه. دون بيستغرب لان داستي المفروض انها بتاخد حبوب منع الحمل، وبيتضايق اكتر لانها بتقول انها ضد الاجهاض ونفسها يكون عندها طفل، ده غير انه لازم يتحمل مسؤوليه غلطتهم زيها زيه بالظبط. بيطلع دون يقابل زميله وجاره ليز عشان يفضفض له باللي حصل، وهو بيقول له انا خربت الدنيا يا ابو الصحاب، دبرني اعمل ايه. فبينصحه ليز زي اي شاب اصيل بيقف جنب صاحبه بانه يدفع فلوس للاخت داستي مقابل انها تسكت وما تجيبش سيرته. ليز كان مقتنع ان داستي مش عايزه حاجه غير الفلوس، وان ده هدفها من الاول، عشان كده وقعت دون. وبنكتشف ان ليز فعلا عنده حق، وده لان داستي هي حبيبه الراجل الغامض اللي بيراقبه من البدايه واللي اسمه ميرفي، وبيطلع انه متفق معاها يوقعوا دون عشان ياخدوا ثروته هو ومراته. والمفاجأة ان داستي كانت فعلا ابتدت تعجب بدون. المهم بيقرر دون فعلا يراضي داستي بالفلوس، وبيديها 30,000 دولار مقابل سكوتها، وبيطلب منها انهم ينهوا علاقتهم وانهم ما يشوفوش وش بعض تاني. لكن داستي بتعيط وبتقول له ان طريقته حسستها انها رخيصة قوي، فبيخاف دون لانه بيحس ان بيته فعلا في خطر. الاسوأ من كده ان ميرفي طلب من داستي تطلب مبلغ كبير من دون، لان 30,000 بالنسبة له دول ولا حاجة، وانها تاخد منه كل شوية فلوس والا هيفضح الدنيا. المشكلة هنا ان اصلا دون ما كانش معاه كاش لان الفلوس كلها مع منى، عشان كده بيقرر يكون صريح على الاخر مع المدام ويعترف لها زي الاسد بكل حاجه من طقطق لسانه عليكم. منى خدت الموضوع على الهادي يا زبادي، وما انفعلتش زي ما كان دون متخيل. سالته بس اذا كان فعلا لسه بيحبها، فدون قال لها انه طبعا بيحبها وبيحب عياله منها اكيد، وانه مستعد يعمل اي حاجه عشان يصلح الغلطه دي. طبعا الموضوع ما كانش سهل، خاصه ان منى بدات تفقد اعصابها لما عرفت التفاصيل، وبدات تتكلم عن كل المساعدات اللي قدمتها له هي وعيلتها وكل حاجه سامحته عليها زمان. من الاخر كده جابت له القديم على الجديد، وقالت له بكل جبروت ان الحل هو انه يقتل داستي عشان ما يبقاش في امل تطلب منه فلوس تاني. وبتكمل كلامها ان اي حد يتجرأ ويهز هدوء بيتها ممكن تقتله بايديها عادي جدا. بعدها بتتصل داستي بدون عشان تطلب منه فلوس جديده، والمره دي 20,000 كده على الماشي. منى بتقول لدون انه يوافق، وهنا بتحط منى جوزها ما بين اختيارين مالهمش تاني، يا اما نتطلق وبكده تبقى خسرت مراتك وعيالك، يا اما تسمع الكلام وتخلص على داستي ويا دار ما دخلك شر. طبعا ساعتها كان دون مشتت ما بين انه يدوس على قلبه وانه يرتكب جريمه هو عمره ما عملها
عملها قبل كده. تاني يوم بتفضل منى تزن على دماغ جوزها ينفذ الاتفاق عن طريق انه يستغل فرصه وجودها في المكتب وهي بتاخد الفلوس. لا وكمان القادره كانت مجهزه جرعات مخدر عشان يخلص بيها على داستي من غير دوشه. منى بتتعصب بعدها على دون جدا لما تحس انه خايف، وبتقول له ما تنشف كده وخليك اسد، دول عايزين يدمروا بيتنا. وده بيخلي دون في الاخر يضطر يوافق على كلام مراته، وبيبدا يفكر في طريقه لتنفيذ المهمه. بالليل بتوصل داستي وبيرحب بيها دون وبيقدم لها مشروب محطوط فيه الدواء. بتشرب منه داستي وبعدين بتقول انها مستغربه اسلوبه، وقبل ما بيبدا تاثير الدواء يبان عليها وتفقد وعيها واحده واحده، هنا بتظهر منى اللي بتقول لدون يحط داستي في شنطه العربيه. بعدها بيوصلوا البيت ودون بيكون مرعوب خاصه لما بيلاقي داستي بتتحرك. بتطلب منى من دون يروح يجيب شاكوشه عشان يخلصوا الموضوع. بيروح الراجل بالفعل يجيبه وبيناوله لمراته بكل براءه، فبتقول له انها غلطته وهو اللي لازم يصلحها بنفسه. بيرفض دون لانه مش هيقدر يعمل حاجه زي دي، وهي بتقول له خلاص سيب لي انا الطلعه دي ولا يهمك، وبتأمره يفتح شنطه العربيه وبتخلص. بعدها بتاخد منى جثه داستي وتعبيها بنفسها في كاس. والله ما كان له لازمه التعب ده. اما دون في حالته كانت صعبه على الاخر وما كانش قادر يستحمل اللي شايفه، وميرفي هو كمان ابتدى يقلق لان داستي مختفيه بقالها كذا يوم. تاني يوم بيرجع دون بيته عادي جدا، لكنه بيترعب لما بيشوف ميرفي بره البيت بيتكلم مع ابنه، وبيطلع ان ميرفي عايز يقابل دون في السر عشان يعرف اللي حصل. بيقابل دون ميرفي فعلا، واول ما بيشوفه بيساله عن مكان داستي. دون ما كانش قدامه غير انه يقول له انه ادى الفلوس لداستي وشكرا، وانه ما يعرفش راحت فين بعد كده. هنا بيقرر ميرفي انه ياخد ال20,000 منه مباشره، وبيقول له ان الفلوس تكون معاه بكره والا ممكن يأذي مراته وعياله. مراته منى حبيبي جبته لنفسك. منى اول ما بتعرف الكلام ده بتقرر انها تهاجم بيت داستي عشان توصل للعصابه، وبتقول لجوزها انه لما يروح يقابل ميرفي هي هتكون بتنفذ خطتها مع بقيه العصابه. بتدخل منى البيت فعلا اللي بيكون فاضي تماما، بتفتح الثلاجه وتبدا تحط فيها الاكياس اللي عبتها من المشرحه اللي كانت من شويه. هنا وبدون سابق انذار بيوصل واحد من العصابه البيت ومعاه واحده. الغريبه ان منى ما خافتش ولا جريت، دي طلعت سكينه بتاعت المطبخ وخلصت عليهم عادي جدا. بتسيب منى البيت، لكن الراجل اللي بيطلع في الروح بيتصل بميرفي ويقول له اللي حصل. في الوقت ده منى بتتصل بالشرطه وتبلغ عن دوشه بتحصل عند ميرفي. بيرجع ميرفي البيت وبيتعصب لما بيعرف اللي منى عملته، وبيتفاجئ بالاكياس كمان اللي سابتها له في الثلاجه. وهنا بيكتشف ان منى لبسته في الحيط، واول ما بيفكر يهرب الشرطه بتكون وصلت وبيخلصوا على رجالته، لكن هو بيعرف يهرب من مكان سري. وبعد ما الدنيا هديت في يوم بيسال دون منى عن ماضيها بعد كل اللي شافه منها في الكام يوم اللي فاتوا دول، وبيقول لها انه شاكك انه حصل لها صدمه معينه وهي صغيره خلت عندها كل الرغبات المؤذيه دي. الكلام ده فجاه بيأثر في منى جدا وبتبتدي تعيط، وبتحكي عن اسرتها وان ابوها وامها كانوا ممتازين معاه، وان عمر ما حد فيهم عمل معاها حاجه زي ما هو شاكك. وفي نهايه كلامها بتقول له خليك انت بعيد عن الموضوع ده والا هعمل فيك زي ما عملت في داستي بالظبط. طبعا الكلام ده بيخوف دون اكتر، وبيكون معناه انه هيكمل حياته في قلق وشك مع ردود فعل المدام. المصيبه الاكبر ان رغبات منى الانتقاميه ابتدت تزيد، وده خلاها تبدا تفكر تتخلص كمان من ابن ليز الكبير، وده لانه اقوى واضخم من ابنها ودايما بيكسبوا في الالعاب. تاني يوم بتوصل الشرطه بيت دون عشان تبلغه بحادثه داستي الموظفه اللي كانت عنده. الشرطي كمان بيقول انهم قبضوا على المجرمين كلهم ما عدا واحد بس هرب منهم. المشكله الحقيقيه بتكون في ان حد شاف دون قبل كده بيزور داستي في بيتها، عشان كده دون بيعترف للشرطي انه كان على علاقه بداستي، وبيقول له ان ميرفي لما عرف بدا يبتزه ويطلب منه فلوس والا هيروح يحكي لمراته منى. وهنا الشرطي بيقول له انه متفاهم وضعه الصعب، وبيتريق ويقول له انه خايف يلاقي جثه جديده بعد شويه لو منى عرفت الموضوع ده. في الوقت ده بيدخل كلب الجيران الجراج بالغلط، فبتخرجوا منى على طول من جوه وبتحذرهم باسلوبها من ان الكلب ده يفكر يدخل تاني حتى لو بالغلط. وفي يوم الاحتفال بعيد ميلاد اندرو ابنهم بيكتشف دون ان كلب الجيران اتقتل وانه متكون في اكياس في الثلاجه عندهم. اما اندرو فكان في منافسه مع ابن ليز الكبير. الجو كان طبيعي، لكن بالنسبه لمنى الوضع كان معصبها حبتين لانها حاسه ان ابنها مش عارف يجاري ابن ليز في اللعب، فبتاخد منه العصايه وتوقف الجيم لانه مش فير، وبتقول انها شاكه ان ابن ليز بياخد منشطات. في الوقت ده اليسون بنتها بتلاحظ صعوبه اللعب على اخوها، فبتاخد منه العصايه وتخلص اللعبه بمنتهى البساطه. واضح انها حاجه سيطره شبه امها كده. وبنلاحظ ان منى بتتعامل مع بنتها احسن بكتير من طريقتها مع اندرو. كل ده كان دون شايفه من بعيد طبعا ومعصبه لانه حاسس ان ابنه محبط، وكمان بنته واحده واحده مع الوقت هتبقى زي منى امها بالظبط.
فبيقرر هنا دون انه ينهي كل ده بنفسه، وبيفصل الكهرباء عن جراج البيت عشان يعمل شرارة كهربية بسيطة، وبيخلي كمان الغاز يسرب جوه الجراج. بعدها بيطلب من مراته تروح تجيب اكل من تلاجة الجراج على ما هو يجهز الحاجة اللي في المطبخ. بتروح منى وبيخرج دون من المطبخ ولا كأنه عمل حاجة، وبتوصل منى الجراج، وفعلا لما بتشغل الكهرباء بتحصل شرارة بسيطة، لكن الشرارة دي مع وجود الغاز في المكان بتنفجر وبتولع في الجراج وبتخلص على منى. بتفوت فترة مش طويلة وبنشوف دون في منتهى السعادة مع اطفاله، وبيستمتع بالثروة اللي مراته سابتها له. كلهم كانوا مبسوطين وهم عايشين من غير قواعد، وخاصة دون اللي كان مبسوط انه مش خايف يتقتل على ايديها. الازمة الوحيدة المتبقية ان الشرطة لسه مش عارفة تقبض على ميرفي، اللي بنشوفه في النهاية بيتابع دون وعيلته من بعيد، وشكله مش ناوي على نية خير. ولغايه هنا يا صديقي ينزل تتر فيلمنا، واحنا في انتظار ميرفي الجزء الثاني هيعمل ايه. لكن كالعاده ما تنساش تسيب لي رايك الجميل في كومنت ولايك للفيديو واشتراك في القناه، واتفرج على كل فيديوهاتنا اللي جايه عشان كلها تنزل ضرب نار.